تحياتي للجميع، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده. ومرحبا بكم في الفيديو هذا تتم الفيديو اللي فات نتاع البسيطلات الصغارين، الطريقه كيفاش كنلفوهم. واليوم غادي تشوفوا ناديه كتصاوب لنا التريد الصحي الغزال ديال الزرع، وكتصاوبوا بطريقه زوينه بحيث كيجي محمر زوين وما كيجيش ميدم. وهذا خلاص الدجاج اللي غنديرو ان شاء الله في الرفيسه ديال 3 ايام ديال النفيسه. وان شاء الله درت بزاف ديال الشيوات منهم البيتزا. هذه لاباط فويتي درتها بلاباط فويتي. لاباط فويتي كنحتاجوا لها تقريبا كيلو الطحين، كندير فيها انا نص كيلو ديال الزبده كما كتشوفوا الزبده يعني العاديه ديال انا كندير هذيك بونه كتجي زوينه. المهم هي هذه الطريقه ديال اللف ديالها، وتابعوني حتى الاخر غنوريكم مزيان بالتفصيل. لاله ناديه كدير لنا التريد، شي تريد بالله غزال ان شاء الله المناسبه ديال لوستي ولدات. ايوا حنا كنصاوبوا لها ان شاء الله. دابا نوريكم من الاول حتى شنو دابا هذا التريد غنديروا الرفيسه باينه ياك باينه. هذا راه طحين الزرع ماشي فرصه. نتوما شوف طحين الزرع ها نتوما شتي وقع ان شاء الله. وغتقطعوا ايوا نوريكم عاوتاني انا اش كندير. ها هو دابا هنا كنقطعوا التريد. شوف تبارك الله كي كيجي هو ملاوي. ها شوف تبارك الله مع الزرع شوف كيجي واعر وطايب ماشي. ها انتم طايب كله ماشي كله طايب ماشي داك الابيض. كتجي الرفيسه بنينه ولذيذه. واعر شوفوا باش ما تقولوش. تبارك الله عليك يلا تبارك الله عليك. دابا ان شاء الله غنصاوب القنينطات. دابا البصله درتها تقلات وانا درت عليها الكفته، وغندير عليها ان شاء الله الكمون والفلفله حمراء والمعدنوس ماشي قزبور والمعدنوس الى فيرميسيل. بالنسبه للحشوه كل واحد كيفاش كيدير ليها. بالنسبه ليا انا درت الكفته وخلاص ولا فيرميسيل والهريسه والتوابل ديالها. المهم دابا غادي نوريكم الطريقه كيفاش كنلفوا قرينطات، يعني طريقه سهله جدا. القرينط كيجيو اسهل حاجه يمكن لك فيها احسن من البسيطلات. هنايا نتوما تشوفوا الطريقه كيفاش كنقسم الورقه على جوج. كندهنها بشويه ديال الزيت وكندير شي شويه ديال الطحين والماء نخلطوا في شي زليفه ولا شي حاجه. الا كانوا غيتقلاو ولا كانوا في الفران طريف باش كتلصق الفران صحيين، ولكن في القلا كندير 2 معالق زوينين شحال باغي هكذايا. كندير 2 معالق ديال الحشوه وكنطوي. هما ساهلين في الصراحه. القرينطات اسهل حاجه كيمكن الواحد يصاوبهم، غير هو الطريقه ديال الطهي ديالهم. انا كنفضلهم في الصراحه مقليين وفي الفران حتى هما كيجيو مزيانين. وعلى لكم الاختيار، كل واحد يدير اللي بغاه على حسب الظروف ديالو. المهم غادي تشوفوني كيفاش صوبت هاد القرينطات من بعد ما طابوا. طيبتهم ان شاء قليتهم ودهنتهم بشويه ديال سميتها المطاط واللي بغى يدير المايونيز، ودرت فيهم داك السانوج هو اللي درتو فيهم. اللي ها هما شتي درت فيهم السانوج، درتو داك الكحل والبيض. السانوج كيجيو زوينين. وكما شفتم قبل داك البيتزا اللي درت بلا بات فويتي. وخلاص البيتزا راه سهله تبارك الله، والصلاه على النبي راه في الفيديوهات كثيره. درت فيها غير جامبون فومي، ودرت خلاص لاصوص طوماط جامبون فومي، ودرت عليها الفرماج وصافي دخلتها الفران جات زوينه كتشهي. والمهم هذه مجموعه ديال شكيلات درناهم في الكوتي جاو رائعين جدا، بحال بيتزا قرينطات مليويات معسلين. هادو كيجيو رائعين. تنشاركهم معكم ان شاء الله في شي فيديو اخر. وخلاص هذه جات رائعه، خلاص جات طوب. البسيطلات جاو زوينين بزاف. ونتمنى ان شاء الله لكم الافراح والمسرات في حياتكم كامله يا رب امين. ويا اللي قاعد غير تشوف الناس تمشي له بالمال، الناس تمشي له بالمال.